وحياة قلبي وأفراحه، وهنا في مساء وصباحه، وحياة قلبي وأفراحه. ما في أحلى من فرحة الخريج وفرحة التخرج طبعا، سواء كانت للطالب أو لمعلمينه أو لأهله، أو للمدرسة اللي عم يدرس فيها هذا الطالب. يعني من جميع النواحي شعور التخريج شعور لا يوصف. صح. اليوم احنا بدنا نبارك لخريجين 2022 بمدارس American Community School ال ACS. اليوم حفلة تخريجهم، بدنا نبارك لهم، نحكي لهم ألف مبارك، وإن شاء الله منها للأعلى، وعقبال الدكتوراه يا رب يا رب، ومبسوطين فيكم. بالبداية بدنا نبارك لمحمد أبو لغد، نحكي له مبروك يا محمد، مبروك فكم يا محمد. يلا إن شاء الله بعديها جامعة وبعديها بنشوفك دكتور. هاي الفرحة أحلى فرحة، ما بتتكرر، ممكن تتكرر بالجامعة وإلى آخره، بس فرحة المدرسة فرحة غير طبعا. فرحة يعني هي لنحكي أول مرة بنمر بهذا الشيء بالتخريج، فبتكون فرحته غير، فرحة أهلنا فينا غير، المدرسة، المعلمين، كل الناس اللي حوالينا. ألف مبروك لكم. كمان بدنا نبارك لحسان الحج حسن، ألف مبروك. وكمان بدنا نحكي مبروك لعمران بوشناق، ألف مبروك يا عمران. مصطفى الأمير، يا مبروك يا مبروك. كمان حسن شعبان، كل يعني بدنا نحكي لك إن شاء الله يعني منها للأعلى أنت والشباب والصبايا. مصطفى صبيحة، ألف مبروك يا صديقي. وأيضا بدنا نحكي مبروك لفيصل فخر الدين. اليوم احنا تخرجنا عمر مرقة، يا ميت ألف مبروك. وأيضا بدنا نحكي مبروك لإبراهيم الكردي. جعبالي أجي وأنبسط معاكم يا شباب وصبايا. راشد عرفة، ألف مبروك. فارس السعيد كمان نحكي لك مبروك. برضو بدنا نحكي لعدنان بغدادي، ألف مبروك. ومبروك لفرح أورفلي، كمان نحكي لها ألف ألف مبروك. ومنى كيلاني، ألف مبروك يا حلوة. يعني بلشنا بالشباب وهلا بالصبايا، لازم عكسناهم بس مش مشكلة. كمان بان سليمان، ألف مبروك. وعايشة سليمان، ألف مبروك صبايا. وعايشة خليل كمان نحكي لها ألف مبروك. وهنا الحسيني، ألف ألف مبروك. وسيرينا معشر كمان بدنا نحكي لها مبروك يا سيرين. شهد الأسعد، ألف مبروك يا حلوين يا أمامير، ما شاء الله عليكم بتجننوا. ونورة أورفلي كمان بدنا نحكي لها ألف ألف مبروك. مبروك لشباب وصبايا مدرسة ال American Community School، وإن شاء الله منها للأعلى، واليوم تخرجهم. يلا ألف مبروك. نجحنا والله وفقنا، وآخر صبرنا نلنا. ما تنسوا تعملوا like، share، subscribe، وتشغلوا جرس التنبيهات لمزاج FM. أحلى إذاعة يا مزاج.